خدعتني بلادي ما خليها أسرج لها خيل أفكاري ولبيها أسرج لها العاديات اللي إذا تمشي ظلالها تركض تعجز تجاريها إذا دعتني بلادي ما خليها أسرج لها خيل أفكاري ولبيها أسرج لها العاديات اللي إذا تمشي ظلالها تركض تعجز تجاريها. ما تطلبون أرواح فدا وطن بالحال نخلعها طوعا ونلقيها لا شكر يرقى ولا عرفان يا بتي إلا التحية قلب يد يوديها مولاي يسير بنا في كل معترك من خلفكم قطاع البيداء نطويها يا سلام البحر نشربه والصخر نأكله والنجم نقطفه والنار نكويها يعني كلمات رنانة جميلة حقيقة من الشاعر فيصل الفارسي. نوجه له كل التحية والتقدير. موجود في الكويت الحين هو موجود في الكويت. ما شاء الله قصيدة جدا جميلة. وإحنا